يلا دونك دابا هنايا نورمالمون راه خص نتوما تعطيوهم ليهم هكا ماشي يعني اوردونونس مع تريتمون. دابا اوردونونس فيها بليزيور ياك بزاف ديال لي تريتمون. المشكله هاد التريتمون هاد لي تريتمون لي تريتمون شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها دي ميديكامون. هنا بمعنى انهم راهم هما كل تريتمون غيبقى يكتب هو السميه ديال التريتمون بيديه، حيت هنا ما عندوش باز دوني ديال لي ميديكامون. بيان سور ما يمكنناش ندخلو باز دوني ديال لي ميديكامون، ولكن ديك لي ميديكامون اللي كيخدم بهم بزاف كتلقى كيخدم في لونطور ديال واحد 20 30 ديال الميديكامون حافظهم صافي تيخدم بهم. يعني راه ماشي زعما راه محافظين لي ميديكامون اللي كاينين كاملين، مي واحد العدد ديال لي ميديكامون اللي هما كيحتاجو تيكون حافظهم. يعني قد ديك الساعه يكونوا مدخلين ديجا في لاطابل ميديكامون، والتريتمون تكون عندها علاقه مع لاطابل ميديكامون باش نقولوا حنايا شنو هما كل تريتمون يبقى هو سيليكسيوني لي ميديكامون اللي غيدخل. دونك هنايا و هادي تريتمون، ولكن خصو يقول فوالا شنو كيحدد واحد اخر. هادوك لي ميديكامون راه كتكون عندهم ديجا مكتوبه في سميتو في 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 ديك الفيش ديالهم، مكتوبه انه بالنسبه للكبار ها شنو، بالنسبه للصغار ها شنو، بالنسبه للحاله الفلانيه ها ما ديباسيش لا دوز فلانيه. ما فيها باس داكشي براسو يكون مسجل، ديك الخاصيات ديال العدد زعما شحال زعما العدد اللي غيدير حتى هي تكون مقيده في لاطابل. يعني هادوك اللي كيخدم ما فيها باس يكون عنده لامان باش انه ياخذ لي دوني عليهم. هو ماشي ياخذ راه يعني يعمر بيديه، يعني عمره ما يكون عارف كل حاجه شنو فيها. سينو باش ما يبقاش كل مره كيكتب شي واحد كيوصف شي واحد شي حاجه يبقى يمشي يكتبهم. هيك هو كيعزل غير التريتمون اوتوماتيكمون كيتكتب له كيخرج له ديك المعلومات الاخرين. هادي في لامبرسيون ديال لوردونونس. وعلى هادشي هذا خصنا تكون عندنا لاطاب ميديكامون كاينه وفيها واحد العدد ديال لي دوني اللي هو المعطيات اللي غنحتاجو نافيشيوهم في لوردونونس. شتي العلاقه هنا؟ راه فيزيت نفرضوا حنا فيزيت، حنا ما تكونش فيزيت، راه رونديفو اللي عنده علاقه مع اوردونونس هو عنده علاقه مع تريتمون عنده علاقه مع ميديكامون. تريتمون عنده علاقه مع ميديكامون ماشي ماشي بس طابل سميتها ميديكامون نورمالمون خصها تكون. لا غيدخل فيها يدخل يعني ندير لانسيرسيون ديال لي ميديكامون اللي هو كيخدم بهم بزاف باش في لوردونونس حدو يبقى يسيليكسيوني هو شنو هما لي تريتمون اللي غيخدم السيد صافي كافيين. من لا ليست ديغولون تكون ماشي ليست وحده تكون بزاف، لا تقدروا تبروغراميو بالطريقه اللي بغيتي، وهي ليسونسيال خصها تكون اوردونونس. ماشي دابا هو داير فيزيت، هانتوما فيزيت لي معاياش فيزيت لي مع تريتمون، لا فيزيت راه لي مع من. دابا شوفوا هانتوما نورمالمون فيزيت حنا دابا فيزيت مع ما خصهاش تكون لان هذيك راهي زايده هنايا ما عندها حتى شي لا. رونديفو غيكون لي مع واحد لوردونونس، اوردونونس غتكون لي مع واحد تريتمون، والتريتمون غتكون لي مع من مع دابا التريتمون زعما حددناها ليسونسيال تريتمون غتكون طابل. واش هي طابل اسوسياسيون ولا ماشي طابل اسوسياسيون حتى تحطوا لا موديليزاسيون عاد تبان. دونك اوردونونس غتكون مع تريتمون، يعني تريتمون في الوسط قد تكون سوا طابل اسوسياسيون ولا قد تكون طابل على حسب لي كادرات اللي غطيحوا فيهم. دونك هنايا غتكون عندنا ميديكام. شوفوا العلاقه ما بين امبلويي و سبيسياليتي. امبلويي عنده بليزيور سبيسياليتي، سبيسياليزي ما شنو سبيسياليتي. دابا كتقارن انت سبيسياليتي ديال الميدسان مع سبيسياليتي ديال لي زومبلويي اللي معاه في سميتو. يعني لا طابل سبيسياليتي هي طابل سبيسياليتي ديال الميدسان هي غتكون سبيسياليتي ديال لي زومبلويي. ما الامبلويي ما عنده علاقه الناس اللي خدامين معاه في الكابيني ديالو راه لا سبيسياليتي ديالهم راه ما عندهاش علاقه نهائيه بلا سبيسياليتي ديالو، راه ماشي هما اطباء تا هما جالسين حداه. لان كاين تما امبلويي اسوسياسيون يعني هنايا هي
بحال اللي جارين سلوكا وصافي. دونك شوفوا العلاقه ما بين رونديفو و باسيون. دابا رونديفو غيكون فيها ياش نورمالمون، ولا العلاقه واش لي كاردينال تاعها يكون 0 1 0 1، يعني هذيك لا طابل في الوسط عاد تكون هي سميتو باسيون. كيدير باسيون، واش رونديفو كيديروه بليزيور باسيون؟ رونديفو كيديرو باسيون واحد ماشي بليزيور. في هاد الحاله هادي هذيك لا طابل غتكون ديك لا ليزون ما بيناتهم غتكون طابل. لا بعدا هنايا الحمد لله، ولا يمكن راه عاد لي كاردينال تاعي غيتبدلوا. ليسونسيال راه واش واضح بعدا هاد لي غومارك هادو. وشوفوا اللي تما عندنا لا طابل اوتيليزاتور. زعما شنو زعما بمعنى اوتيليزاتور؟ شنو معنى ديال اوتيليزاتور؟ زعما اوتيليزاتور شي واحد اخر من غير اوتيليزاتور، شي واحد اخر من غير لي ميدسان ولا لي زومبلوي اللي كيخدم لابليكاسيون، من غير الناس لي ميدسان ولا لي زومبلوي. هو عاد يقاد لي كارديناليت. يكون فاهمين على امبلوي ما عندهاش علاقه ديجا كاع مع سبيسياليتي بعيده. الا كانت هذيك سبيسياليتي ديال الميدسان مع نديرها في هذه المرحله، هذيك ميدسان بحال واحد الطابل فيها واحد المعلومات على، نقدروا نقولوا على الميدسان التخصص ديالو، على الكابيني العنوان ديال هذيك المعلومات اللي غتافيشي في لوردونونس وصافي. نقدروا نسميوها سبيسياليتي كابيني ولا شي حاجه كابيني ونقولوا فيها نديروا فيها دكتور، بحال نحطوا فيها لي دون. مي في هذه الحاله هذه ممكن نديروها في طابل ميدسان، ممكن نديروها في شي فيشي، يعني ممكن تاع دي دوني نحطوهم في شي فيشي بلا ما نديرو طابل نحطو فيها معلومات على الميدسان. عندنا ميدسان ما عندناش بليزيور ميدسان باش نبقاو نخدمو هاد الخدمه هادي، عندنا راه ميدسان واحد اللي مسؤول في الكابين. ولا كان عنده شي واحد مود باس وسميتو راه هو امبلوي، راه هو امبلويي ولا ميدسان، كل واحد كيدخل بلي بريفيليج ديالو، ماشي طابل اوتيليزاتور داخل. هاد فاكتور ديالاش راه كاين واحد فاكتور لتحت. فاكتور ديالاش الميدسان ما كيعطيش لي فاكتور. المهم حنايا بحال دابا ما تتكونش فاكتور، يعني ماشي دابا واش لا كانوا الفاكتور خصو يدخل هكا لي شارج كيما قلتي ولا شي حاجه، ولكن ماشي فاكتور ماشي. دابا هنا شوف الفاكتور عندها علاقه عليه مع باسيون وميدسان. دابا ديك الفاكتور ما تعرفها حتى داخله فاش، يعني هنايا تقد تقول لي بايمون، يعني الخلاص اللي خلص ديك السيد فوالا كونسيرن ديك رونديفو نقدو رونديفو نبدلوها دوموند فيزيت ولا فهمتيني، ولا فيزيت ولا غير باش التسميه ديالها تناسب، وما نديروش ديك فيزيت في الوسط. فاكتور عندها علاقه مع من ميدسان باسيون، ولكن ما تعرفها كاع عندها علاقه مع شمن فيزيت، مع شمن ديك الفاكتور ماشي فاكتور، غتكون بايمون، تكون بايمون بوحدها. البايمون غيكون فيها معلومات على البايمون، ولكن خصنا نعرفها، خصها تكون لي مع حتى الغونديفو في هاد الحاله هادي. هذيك نخلص في ديك الغونديفو الفلاني اللي كنخدم، كنخلص واحد المونطون فلاني. دونك ماشي علاقه ما بين باسيون وميدسان. فاكتور هكا ما نعرفوش كاع الخلاص ديالاش، وماشي فاكتور ما عمرها فاكتور. وراه شوف مليا مع التريتمون ديجا راه بزاف ديال لي تريتمون داخلين في نفس لوردونونس، بزاف ديال لي تريتمون داخلين في نفس الاخر في نفس لوردونونس. راه ما خص حتى الا كانت لي مع لوردونونس، وهي ما جاياش ليا مع لوردونونس.
هي مع ديك لا فيزيت ديال السيد. مي 3 ليات مع لوردونونس ما فيها باس، هي المهم ما تلياش مع، ما تكونش علاقه ما بين باسيون و ميدسان. بحال ما كاينش ليزون ما بين الخلاصات، حيت التريتمون راه ديجا فيها بزاف ديال لي تريتمون عندهم علاقه مع لوردونونس، يعني ميمكنش تكون ديك العلاقه فاكتور بالتريتمون. ولا انت على كل تريتمون كيعطيك كتخلص؟ ما شكون اللي عنده شي رومارك على هاد لا باز دوني؟